واش هو رفع اليدين هو الإحرام واش؟ فهمتوا كيف خارجية؟ فهمتوا المعلومة اللي بغينا نوصلوها ولا والو؟ واش رفع اليدين هو الإحرام؟ لا، أنت تعرفوا حرم ولا ما حرم؟ يلاه ليك تجامو وشوف الشفتين تاعو. إلا شفت الشفتين تاعو تحركوا اليدين ترفعوا ولا ما يترفعوا راه دخل في الصلاة. فهمتوا ولا والو؟ لأن رفع اليدين منجوب، وإلا كان الشفتين تاعو ما تحركوا إلا رفع يديه 100 مرة صلاته باطلة ما حرم. فهمتي كيف خالد؟ يعني علاه باش انا علاه نقول هذا الكلام؟ لان معناتها هذه الاسئله راه تجيني، راه يجي لي يسول هذا السؤال من يتحقق معاه في الكلام تلقاه ما كان هو معناتها علاه فاهم الاحرام هو رفع اليدين، رفع يديه حرام، ما رفع يديه ما حرم، مع انه لا الشرع يقول لك رفع اليدين مع الاحرام منجوبه فقط. إلا رفعها حصل على ثواب المنجوب وصلاته صحيحة. إلا هو اليدين تاعو أصلا ما رفعهم، غافل ساهي متعمد كي بغى وحرك الشفتين تاعو بالتكبير صلاته صحيحة. فهمتي ياك؟ ولهذا قال وكذا رفع اليدين عند الإحرام. لكن دوك هنا سامحوني عندنا واحد الإشكالية نطرحها، واحد المعلومة. فهموا كلام العلماء رضي الله عنهم، يجيب لكم النصوص نتاع العلماء فهم. شوف انا صاحب بن عاشر اش قال وكذا رفع اليدين عند شد هذيك عند انتم معايا، رفع اليدين عند، شوف رفعوا عند هكذا ولا ولا. الشيخ خليل يقول ورفع يديه عند إحرامه، فهمتوا ولا ولا؟ نفس الكلام عند إحرامه، فهمتوا الأول؟ بلا بيزيد في الرسالة يقول ثم يرفعهما حال، يعني حال إحرامه. فهم وكذا رفع اليدين. أنا متى بغيت نحرم، حنا دوك عندنا اللي بغى يحرم شوف كيف يجي يرفع يديه وكاين اللي يمسي ودنيه الله أكبر. فهموا معايا؟ يجي هوجهم ولا رفعهم؟ اش دار لهم؟ سد لهم هوجهم. الشرع قال لك سامعني منين يجي رافع يديك تحرم ولا منين يجي مهوج يديك؟ فهمتوا الاشكاليه وين راهي؟ فهمتوا ولا مازال هذا الكلام؟ معناتها انا بغيت نحرم في الصلاه، هذا ذاك اللي يتقن الصلاه يدير هكا ارفع يديه الله اكبر. هما العلماء ما قالوا وكذا رفع اليدين عند نزول، قال عند، يعني كيف تدير؟ فهمها منزل يديه منين يجي باغي يحرم كيف. شوف كيف يقولوا العلماء الله اكبر والزلام لا كما عليش الله اكبر. معناتها سامحني الان هو استنتجوا هذا اللي يدير هكا كيف خالق ليه؟ خالفين القاعده. غلط ولا مساوي؟ والغريب كاين اللي تلقى من وراء الامام قبل يرفع يديه ويقعد يرجع ليه. كاين هذا الحال يقعد يستنى. يا ودي سبحان الله غلط، اصلا ما تجيش ما تستناش، خلي يديك هابطين الله اكبر. فهمت؟ معناتها ملي يجي حال الرفع الله اكبر معليش وتنزلها من العكا مقبول، ولا الله اكبر مقبول. كاين هذا الحال. معناتها دوك حنا هكا ولا. والغريب سامحوني يقول المشايخ رحمه الله عليهم هو يا الخير لو كان داروا عامة الناس، لا الغريب كون تلقاها في رجال الدين امام يصلي بالناس تساوي روح الله. حكايتي ولا ولا؟ كاينه ولا ولا؟ مشكله. شوف سبحان الله الدقه نتاع الشرع، شوف الضابط نتاع الشرع كيف يدير. معناتها هو علاه كيف راه خالق الاشكاليه كلها العباده تجيها لا بالتقليد، كلها لا شاف. فهمتني ولا ولا؟ ذاك اللي شاف وذاك الثاني شاف. ذاك الكثير من الناس من يسولوا تقول لها حرم لي الاحرام الصحيح الكيفيه نتاع الاحرام الشرعيه الصحيحه. الا وقفت وقلت لي حرم لي ربما ما الكيفيه الصحيحه ما يديرها. الا كانت تقول لي هذه ماري مساويه يقول لك والو، تقول لي اعطيني الدليل على، يقول لك والو. عامه الناس لا، واش عامه الناس هما الميزان الشريعه؟ عامه الناس هما الميزان؟ لا ما هما الميزان. شوف سبحان الله الى حققنا في القضيه لا الكيفيه نتاع الاحرام اللي رانا نحرموا عليها لقاوها. شوف انا الشيخ رحمه الله وكذا رفع اليدين عند الاحرام، يعني رفعهما لا سدلهما.
مو وكذا سدلوا اليدين، وكذا رفعوا اليدين عند الإحرام خذا. ثم قال تطويله وظهر صورتين توسط العشاء وقصره. هذا البيت كله يحتوي على منجوب واحد. احنا الشرع من المعلوم عندنا شرعا الصلاة نقرأ فيها الفاتحة. الفاتحة هي فرض في كل صلاة، لقول نبينا صلى الله عليه وسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه: لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب. لا صلاة يعني لا نافية، تقديره المضاف محذوف. لا صلاة صحيحة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب. يعني كان النبي ايش يقول؟ اللي ما قرأ من القرآن، اللي ما قرأ الفاتحة لا صلاة له، يعني لا صلاة له، صلاته باطلة. هذا نفهم من كلام رسول الله صلى الله عليه وسلم، فهمتوا؟ ثم يأتي بعد الفاتحة الصورة. الله أكبر. تطويله صبحا وظهرا صورتين توسط العشاء وقصر الباقيين. هذا المنجوب كله يحتوي على، أو هذا البيت على منجوب واحد. يقول القراءة ما زاد على أم القرآن. الشرع يقول لك منجوب الإنسان يقرأ من المفصل. عندنا القرآن هذا العلماء رضي الله عنهم يجزئوه، يعني مثلا لإجزاء المفصل، حواميم، طواسم، يقولوا مطلوب الإنسان يقرأ من المفصل. يبقى لنا هذا المفصل منين يبدأ وين ينتهي. يقول العلماء المشهور أن المفصل يبتدئ من الحجرات إلى قوله تعالى من الجنة والناس إلى آخر سورة يعني من سورة الحجرات. بل يلا عالم كلها يعرف سورة الحجرات هذا منين يبدأ إلى وين ينتهي، إلى من الجنة والناس. هذا المفصل اللي رانا ذكرناه ربما يسأل السائل يقول لك على العلماء سموه مفصل، لماذا سمي المفصل مفصلا؟ يقال في الجواب لكثرة انفصال صوره. سبحان الله، من الحجرات لتحت لا شوية 8/4 تكمل صورة ثانية شوي كذا، فهمتوا ولا وال؟ هاد الصور اللي كثرة الانفصال سمي المفصل مفصلا لكثرة انفصال صوره. هذا المفصل يقسم العلماء إلى 3 أقسام: إلى طوال وإلى وسط وإلى قصار. كما نقولوا جهة فيه قصيرة وجهة فيه وسط وجهة فيه يعني مثال كبيرة. يقولوا طوال المفصل منين يبدأ؟ يبدأ من الحجرات إلى عبسة، من الحجرات إلى سورة عبسة. هذا ايش نقال له؟ هذا نقال له طوال المفصل. الوسط نتاع المفصل منين يبدأ؟ يبدأ من عبسة في آخرها، عبسة داخلة في الطوال، من عبسة من سورة تكوير يبدأ منها إلى وين؟ إلى والضحى، إلى سورة والضحى. معناتها والضحى داخلة في الوسط. بعد والضحى ايش يجي؟ عالم نشرح هذا منين يبدأ؟ من آخر والضحى إلى من الجنة والناس، هذا هو القصار. هذا ينقال له قصار. وفهمتوا ياك؟ يعني دوك فهمنا المفصل منين يبدأ وين ينتهي؟ من الحجرات إلى من الجنة والناس. طوال المفصل من الحجرات إلى عبسة، وسط المفصل من عبسة إلى والضحى، قصار المفصل من والضحى إلى آخر القرآن. فهمتوا ياك؟ الشرع ايش يقول لك؟ صلاة الصبح وصلاة الظهر، صلاة الصباح وصلاة الظهر منجوب الإنسان يقرأ فيهم من طوال المفصل. صلاة الصبح وصلاة الظهر يقرأ فيهم من طوال المفصل. صلاة العشاء أكو معايا ياك؟ صلاة الصبح وصلاة الظهر يقرأ فيهم منين؟ من طوال المفصل. صلاة العشاء يقرأ فيها منين؟ من الوسط ياك، من عبسة إلى يقرأ فيها من الوسط صلاة العشاء. اش يبقى لنا؟ ايوا شوف، نحيد الصبح والظهر والعشاء اش يبقى؟ يبقى المغرب والعصر. هكا ولا والو؟ المغرب والعصر منين يقرأ فيهم؟ يقرأ فيهم من قصار المفصل. شوف هنا الشيخ رحمه الله قال تطويله صبحا وظهرا صورتين. الصباح والظهر يقرأ فيهم من طوال، طويله صبحا وظهرا صورتين. توسط العشاء يقرأ فيها من الوسط، وقصر الباقيين
اللي بقى يقرا فيه من القصر، بعد اللي نحيدوا 3 اش تبقى 2 اللي هي المغرب والعصر يقراوا فيه إمام. فهمتوا هذا الكلام؟ ولهذا قال تطويله صبحا وظهر صورتين توسط العشاء وقصر الباقيين. لكن هنا العلماء رضي الله عنهم ماش يقولوا في هذه القضية، يقولوا في هذه القضية ينبغي أن يقرأ من طوال المفصل. يعني هذا اللي يقرأ من طوال المفصل إن كان يصلي لوحده، إن كان يصلي لوحده أو إماما يصلي بالناس ويعلم أن جماعته يطلبون التطويل، إمام يصلي بجماعة وجماعته يعلم بأنه إلا كان طول بهم وما في حد ذاتهم يبغوا له. لأن سبحان الله يقول لك الشرع له كل إمام جماعته اللي راه معاه يوميا راه عارفهم، عارف إلى طول مقبول منه تطويل إلى زاد شوي. فهمتوا ولا والو؟ يعني علاه باليوم وغدا راه مراه فهم المجتمع إلا كان يعلم. أما إلا كان يعلم هذا الإمام، إمام يصلي بالناس يعلم إن طول ربما يعني متى لا يقبلون، أو إن طول ربما يعني متى فروا من بيوت الله، أو إن طول ربما ابطل صلاة بعضهم إلى غير ذلك، لا ينبغي. يعني علاه إلا كان هذا التطويل بغى يولي يدير بغى يولي يدير خلل ثاني، الشرع يقول لك ما هو هذا الخلل؟ إما ربما يعني مثلا عدم عمارة بيوت الله، أو ربما بطلان الصلاة إلى غير ذلك منه. هنا في هذه الحالة والو. وعلاه يجسد قول النبي صلى الله عليه وسلم من حديث سعد الغامدي رضي الله عنه قوله عليه الصلاة والسلام من صلى بالناس فليخفف. شوف رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من صلى، لكن علاه هذا اللي مطلوب منه التخفيف اللي يصلي بالناس اللي هو مربوط بغيره. ما يلعج أنا علاقتي لا وحدي، أنا لا وحدي نصلي، فهمتوا ولا والو؟ نصلي على الحالة لا أنا على ماني مربوط بحد. هو قال من صلى بالناس فليخفف. بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم علل قال فإن فيهم المريضة والضعيفة وذي الحاجة. يعني علاه سبحان الله كل هؤلاء. لكن هنا سبحان الله عندنا واحد المعنى نطرحوها، واحد القضية وانا على أن نطرح هذه القضية بحكم السؤال نطرح عليها. فهمتوا ولا والو؟ احنا اليوم رانا في واحد الزمان، واحد الوقت وواحد الوضعية وواحد الزمان، ولات الناس بغات الخفافة. لا ما نتكلموا على الصلاة، في كل شيء بغات الناس الخفة. هو داخل من الباب جاي الوليمة ما جا به لا يدخل من الباب ولا لا يتعدل عتبه يلتح ليه الماعون المغرفة يلوحها يجي يولي. ما جا بينا أن بينا أن كلينا بينا نقراو، ما جا به إلى كتم بجات ليه تبارك يدير هكا ولا والو. تبارك ما جا به إلا غفرانك ربنا وإليك المصير. وفهمت وديك غفرانك ربنا يجي. فهمت ولا والو؟ إلا جا الجامع ودخل وقد الله واحد أنا نشوفه ولا إنسان كبير ولا كذا وزدنا دقيقة يدير هكا. وكاين اللي يقول لا ديك الطابلو متكلم ما كان لا ديك الطابلو تما وخلاص. هذا فهمت ولا والو؟ يعني علاه ولينا رانا في واحد الوقت بل ربما إلا رفدنا يدينا وبغينا نفتحو إلا نزاد شوي بتاع اسمع مولا حسن تقول سير مع المرسل ولا والو. كاين هذا الحال يعني هكا اللي تدخلوا زيدوا كثر من حقها موش يعني سكيت هذا اللي قالت سيدي مولي الواحد قال لازم يفتح. انا قلتها ما بقيتش ما نقول. ايوه يعني كل شيء نقال لي نقال. ايوه فهمتوا يا كلا. هو شوف رسول الله صلى الله عليه وسلم من صلى بالناس فليخفف. ايوه اش قلتوا انتم واللي فتحت ولا واحد طول فيه ولا واحد زاد شوي. كيف قال هذه القضيه؟ كيف قال؟ فليخفف وخلا. ايوا فليخفف. ايوا هذا هو جال سيدي وين كنا تطويله سبحان وظهر صورته توسط العشاء وقصر الباقيين. يعني اللي بقاو هم يعني متى اللي ينقصروا اللي هو المغرب والعصر وما عدا ذلك فلا. وقصر الباقيين. ثم قال كصورة الأخرى. هذا وين تشبيه يقول لي وقصروا
معطوف على قولي واقصروا، يعني كما أن الباقيين يعني مثلا ينقصروا، كذلك الصورة الأولى على الثانية، الثانية تكون أقصر من الأولى. فهمتوا ولا ولا؟ الثانية تكون ماذا؟ أقصر من الأولى. يعني دائما الإمام اللي يصلي الركعة الأولى يقرأ فيها صورة طويلة شوي، والركعة الثانية يقرأ فيها صورة يعني مثلا أقصر منها شوي، ما تكونش يعني مثلا مثلها وما تكونش يعني مثلا أكثر منها، وإنما دونها الصورة الأخرى. ثم قال كذا الوسطى، هنا الكلام محذوف تقديره كذلك الجلسة الوسطى عن الأخيرة. يعني شوف سبحان الله، التشهد الأولى على الثانية معكوسة على الصورة وين راهي اللي تكون قصيرة على الثانية؟ وين راهي اللي تكون قصيرة على؟ يعني الثانية تكون قصيرة على الأولى بالنسبة للصورة، وبالنسبة للتشهد التشهد الأولى تكون قصيرة على الثانية، يعني الثانية اللي هي الأخيرة تكون طويلة شوي، والتشهد الأولى تكون يعني على راهم معكوسين. ربما لا يمشي واحد يفهم كيف الصورة كيف التشهد، والو الصورة الثانية قصيرة على الأولى، والتشهد الأولى قصيرة على الثانية، ولهذا قال لك الصورة الأخرى كذا الوسطى. ثم قال استحب سبق يد وضعا وفي الرفع الركاب. هذا هو المندوب الأخير تمام 22. يعني مندوب الإنسان لما يكون قائم ويجي نازل، مندوب يعني مثلا يوضع اليدين أولا ويخر ركبتين، ولما يجي يوقف يسبق الركبتين ويأخر اليدين. استحب سبق يد وضعا وفي الرفع الركاب. يعني نهار يجي باغي يوقف الركاب يرفعهم مال الأولين ويتلي يديه، ونهار يجي نازل يسبق يديه وعاد يوضع. يقولوا سبحان الله العلماء هذه هي الجلسة العجيبة اللي مولانا سبحانه وتعالى علمها الأنبياء والمرسلين عليهم الصلاة والسلام. استحب سبق يد وضعا وفي الرفع الركاب. وهنا انتهى الكلام على منجوبات الصلاة، ثم شرع رحمه الله في الكلام على مكروهاتها. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.